مرحبا بمشاهدي قناة أم هشام للإعلانات العقارية بمدينة سلا والنواحي. جبنا لكم شقة ممتازة للبيع مضوية طول النهار بمدينة سلا الجديدة. بزاف الناس اللي سولونا على شقق في سلا الجديدة، هذه لكم اخوتي ناس ديال سلا الجديدة اللي كيبغيو، حتى الناس اللي بغاو يسكنوا في سلا الجديدة، هذه لكم اخوتي. شقة غزالة تبارك الله، ال métrage ديالها 51 متر، جات في الطبق الرابع، محفظة مسجلة، كلشي ديالها زوين. جات اخوتي بالضبط قرب قاعة الحفلات الاندلس. كما اخوتي كتشوفوا المكونات ديالها: مطبخ، صالون، جوج ديال الغرف ودوش ومرحاض اعزكم الله. كما كتشوفوا المرافق ديالها زوينة. زائد اخوتي اول مرفق كما كتشوفوا المرحاض والدوش هو الاول اعزكم الله. زائد المطبخ فيه البلاكار الفوق، البلاكار لتحت، زائد اخوتي فيه النافذة. زائد الصالون كما كتشوفوا الصالون تا هو مصبوغ بالخيال زليج وفيه نافذة ما شاء الله اللهم بارك. كما كنأكد اخوتي على هذا واحد الجانب بان الشقة راه مضويه في النهار، مضويه داخله لها الشمس، لان جميع اركان هذه الشقة كتتضمن على نافذة بالتهويه. اخوتي كما كتشوفوا اخوتي الشقة ممتازة، جات في الطبق الرابع، 51 متر، محفظة مسجله، كلشي قريبه لجميع المرافق الضرورية اللي كنحتاجو في حياتنا اليومية. زائد اخوتي الموقع ديالها جد ممتاز. ثمن البيع ديالها 42 مليون، ثمن قابل للتفاوض وقابل للنقاش. الغرفة الاولى شوفوا اخوتي كيتضمن لنا على بلاكار فيه 4 ديال البيبان، زائد الفوق البلاكار الفوقاني والشرجم. زائد اخوتي اللي عجبتو هاد الشقة غنخلي لكم الرقم ديال صاحبه الشقة في اخر الفيديو، تواصلوا معها مباشرة لجميع الاستفسارات وللمزيد من المعلومات حول الموقع بالضبط ديال هاد الشقة. كما كتشوفوا اخوتي شقه ممتازة ما شاء الله اللهم بارك، وعشاق سلا جديدة بانوا. ما تنساوش الاشتراك في القناة ديالنا باش يوصلكم كل جديد مع تفعيل زر الجرس. كما كتشوفوا اخوتي غيظهر لكم دابا الرقم ديال السيدة صاحبه الشقة، وخليتكم على خير.